يا رب، يا رب، إن قل زادي في المسير إليك فلقد حسن ظني بالتوكل عليك. يا رب، إن لم أعوذ بعزتك فبمن أعوذ؟ وإن لم ألوذ بقدرتك فبمن ألوذ؟ يا رب، يا رب، قد ألجأتني الذنوب إلى التشبث بعفوك، وأحوجتني الخطايا إلى استفتاح أبواب صفحك، ودعتني الإساءة إلى الإناخة بفناء عزك. يا رب، حملتني المخافة من نقمتك على التمسك بعروة عطفك، وما حق من اعتصم بحبلك أن يخذل؟ فلا تخلنا يا رب من حمايتك. يا رب، ذدنا عن موارد الهلكة، فإنا بعينك وفي كنفك. يا رب، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل علينا بفضلك ورحمتك واقية تنجينا من الهلكات وتجنبنا من الآفات وتكننا من دواهي المصائب والملمات. يا رب، نسألك أن تنزل علينا من سكينتك، وأن تغشي وجوهنا بأنوار محبتك، نحن وأهلينا ومن نحب، يا أرحم الراحمين، يا رب.